لينصر الشعب الفلسطيني يفوز فوزا عظيما، وليخذلهم فهذه خسارة عظيمة. السلام عليكم. عليكم السلام. بارك الله بك، ما قصرت الجهود الجبارة. أيوة. والله أنت في خدمة إخوانك شعبك، الله يجازيك الأفراح إن شاء الله. الله يهدي بالنا دكتور. الله يوفقك إن شاء الله، والله يفرج عنكم قريبا قريبا، نحن معكم للأخير. أنا صرت إن شاء الله واحد منكم وأحبكم وأجلكم، وأنتوا على الرأس، وأنا أفتخر في خدمتكم. والله حبيبي. أنتم أحسن الناس، ولذلك بلاكم الله في هذا، وإن شاء الله النصر قريب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. من العالم لا يسكت، خليها من العالم. اللي ينصر شعب الفلسطيني يفوز فوزا عظيما، واللي يخذلهم فهذه خسارة عظيمة، وإن شاء الله نشوف يوم القيامة إن شاء الله. أنا أرطى شرفت حبيبي.